دوقي دوقي دوقي. نفس الطعمة. يا سلام. حسب ما بذكر كنت تحط الفطر آخر شيء. نفس الشيء لك روحي، ما؟ No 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 no، ما عم صدق. شو اللي ما عم تصدق؟ عمر الدالي ما عم بيلتزم بالخطة؟ هذا تغيير كتير مفاجئ. يعني عادي، الخطط بتتغير بين لحظة ولحظة، ولا شو رأيك؟ يمكن.